أبو شعر تردوا على الانتقادات اللي طالتهم في حفل زفاف غيث مروان وصار الورع. ظهرت تالا أخت لين أبو شعر بالأمس بفستان باللون البيبي بلو، وبعد ما قامت تالا بنشر بوست على صفحتها بالإنستغرام من إطلالتها لحفل زفاف غيث مروان وصار الورع، الجمهور تهجم على تالا معلقين إلها إنه ليش لبست اللون الأبيض في يوم حفلة عرس غيث مروان وصار الورع، إنه خربت على العروس. لترد عليه منين أبو شعر عبر خاصية الستوري بالإنستغرام إنه أختها تالا كانت لبسة البيبي بلو اللون الأزرق الفاتح وليس الأبيض. أترككم مع الستوريات ورأيكم بخصوص هذا الخبر. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden.